إياك نعبد وإياك نستعين
المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب والذين يؤمنون أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم وحشني بقدري. اللهم ارحمني بالقرآن العظيم واجعلني اللهم لا تكلني مما نسيت وعلمني مما جهلت وارزقني لا